دعائه عليه السلام في اللجأ إلى الله تعالى. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إن تشأ تعف عنا فبفضلك، وإن تشأ تعذبنا فبعدلك، فسهل لنا عفوك بمنك، وأجرنا من عذابك بتجاوزك، فإنه لا طاقة لنا بعدلك، ولا نجاة لأحد منا دون عفوك. يا غني الأغنياء، ها نحن عبادك بين يديك، وأنا أفقر الفقراء إليك، فاجبر فاقتنا بوسعك، ولا تقطع رجاءنا بمنعك، فتكون قد أشقيت من استسعد بك، وحرمت من استرفد فضلك. فإلى من حينئذ منقلبنا عنك، وإلى أين مذهبنا عن بابك؟ سبحانك، نحن المضطرون الذين أوجبت إجابتهم، وأهل السوء الذين وعدت الكشف عنهم، وأشبه الأشياء بمشيتك، وأولى الأمور بك في عظمتك. رحمة من استرحمك، وغوث من استغاث بك، فارحم تضرعنا إليك، وأغننا إذا طرحنا أنفسنا بين يديك. اللهم إن الشيطان قد شمت بنا إذ شايعناه على معصيتك، فصل على محمد وآله، ولا تشمته بنا بعد تركنا إياه لك ورغبتنا عنه إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.